السلام عليكم متابعيني الأعزاء. نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. بنات هواية يسألوني شنو نوع الخيط تستعملينه. بنات أنا مستعملة خيط الوزة ومنزلت لكم فيديو عنه. خيط الوزة نوعية زينة، وهالمرة اشتريت هذا الخيط. بنات كل خيط اشتريه اقص منه شوية، اخذ عينة وانقعها بالقاصر واشوفه خيط زين ولا لا. بنات هاي خيط زين، نوعية زينة. هسه هذا رقم 3. هاي سعرها 12,000. هاي همين نوعية ثانية، العفو نفس النوعية بس بكرة ثانية. هاي رقم 2، تصير أرفع من ذيك. هاي همين سعرها 12,000، نفس السعر. وهذا خيط عادي مالت ملابس، هذا الكواك اكوك بيه العباية. هاي سعرها 1000 دينار. بنات وهاي اللاستيكة هواي زبونات يطلبن خليهن لاستيكة للعباية. هاي ام الاصبع، هاي سعرها 2000 دينار. بنات بيسألوني شنو نوع السوتاج اللي استعمله. استعمل رؤوف كربلاء. هذا الوسط وهذا الناعم، بي ناعم وبي وسط. هذا الناعم استعمله للشد الناعم، والوسط استعمله للشد الخشن. بنات هاي سعر الوحدة 1500. وهاي الإبرة اللي استعملها هاي سعرها ب1000. هذا المنن، هذا الكيس سعره 1500. وأتمنى استفادتوا من هذا الفيديو، ومع ألف سلامة.